السلام عليكم. واش في خبارك ان الهاتف ديالك فيه تطبيقات كيسجلوا مكالمات ديالك وكيتحكم في المكالمات ديالك بلا خبارك؟ واخا هاد التطبيقات ما كتخدمهمش، بغيتي تمنع هاد التطبيقات، تبع الفيديو وما تنساش تبارطاجي مع الاصدقاء ودير شي j'aime وتبع الصفحة وصلي على النبي في التعليقات وتبع الفيديو. غتمشي الاعدادات او paramètres، كتجي لهنا ال recherche ديال les paramètres اعدادات، كتمشي لهنا كتكتب حماية الخصوصية، ها هي كتطلع الفوق، ها هي كتكليكي عليها، كتجي على هاد جميع الأدونات، جميع الأدونات كتكليكي عليها. وكتهبط تتلقى الهاتف، كتكليكي عليه كما كتشوف الفوق كيقول لك يمكن التطبيقات التي لديها هذا الإذن إجراء المكالمات الهاتفية وإدارتها. هاد كل هاد التطبيقات المسموح بها هما هادو. كتشوف انت التطبيقات اللي ما كتخدمش، مثلا هاد سناب شات انا ما كنخدموش، راه كاين فيه السماع، غادي ندير له عدم السماح. مثلا جوجل حتى هو دير له عدم السماح. اي تطبيق ما كتخدموش بزاف عدم السماح. تيليجرام عدم السماح. هاد التطبيقات راهم الى فيهم السماح راه يمكن يتحكموا لك في المكالمات ويسجلوا المكالمات. كما شفتوا يمكن التطبيقات التي لديها هذا الإذن إجراء مكالمات هاتفية وإدارتها. وقف أي تطبيق ما كتخدموش، وقفوا، وهكا غادي تهنى من هذا المشكل. وتحياتي لكم.